حياكم الله من جديد مستمعي إذاعة روتانا فان برنامج وياك وأنا أخوكم يزيد. 13 فبراير اليوم العالمي للإذاعة. هذه الساعة الثانية نحاول قد ما نقدر تكون ساعة خميسية. راح نشوف جهاز الإرسال فوق بترسل الإشارة من الاستوديو إلى وزارة الإعلام. نداهمة في مكانه. شاركنا، اسمع هوانا، اسمع أغانينا وإن شاء الله تقضي وقت ممتع معنا. تجتمع كل الأغاني للوطن العربي موجودة في هذه القسم. بدأت في عهد الملك عبد العزيز عام 1368 هجري. أصدر أمر ملكي تحت التزام وصدق. صالح وعبد السلام ثواني يكون عندنا هنا في الاستوديو. جاء الوقت إني أكون فيها مذيع. يلا بسم الله. الهواء. لا عادي تعال في عزل. حياكم الله. أول شيء أهلا وسهلا فيكم، مشرفينا في إذاعتكم روتانا اف ام. مثل ما أنتم عارفين الإذاعة اختصاص مختلف عن وسائل الإعلام الأخرى. الإذاعة هي شيء بسيط وصعب في نفس الوقت. روتانا طبعا اف ام في مبناها الجديد تتكون من 5 أقسام. حلو. نبدأ معكم في الاستوديو. الاستوديو مجهز بأحدث التقنيات الإذاعية على مستوى العالم. الوضع هنا ون مان شو. يعني كيف؟ يعني أنا أقول لك كيف. المذيع هو اللي يعد مادته، هو اللي يخرج برنامجه، هو اللي يطلع الهواء. الإذاعات الأخرى اللي هي مثلا اي ام والإذاعات حتى في إذاعات فهم لحد الآن تطبق هذه المادة اللي هو يكون معك مهندس صوت ومعد ومخرج. عندنا السيرفر روم، هذا القسم الثاني في إذاعة روتانا. طبعا هذه غرفة السيرفر روم. الصوت يجينا من الاستوديو من المكسر الرئيسي، يدخل على غرفة السيرفر روم، يمر بأجهزة معالجة الصوت، بعدين من معالجة الصوت يروح على المرسلات، من المرسلات نرسله عن طريق الساتلايت إلى وزارة الإعلام. تخيلوا معي أي شيء أسويه الآن يتعطل البث، فشكلي بفصل الأسلاك. راح نشوف جهاز الإرسال فوق. طبعا هذه المرسلات اللي ترسل الإشارة من الاستوديو إلى وزارة الإعلام، ومن وزارة الإعلام عن طريق برج البث عن طريق موجات الاف ام توصل للسيارات من وزارة الإعلام. وعندنا القسم الثاني هذا البرودكشن. هنا الصوتيات ويعملوا البروموشنز للصوتيات الإذاعة. هنا تقريبا زي ما تقول مطبخ الصوتيات، كل شيء يخص الصوت موجود هنا، من إعلانات، من فويس أوفر، من أغاني، حتى من فواصل يجهزونها ويعدونها الفريق بالكامل ثم ينقلونها ويرسلونها على طول. طبعا الشيء الجميل هنا في قسم البرودكشن انه عندهم استديو احتياطي، يعني لا سمح الله لو صار عطل في الاستديو الرئيسي على طول يتحول الاستديو الاحتياطي يتم البث. عندك مكسر صغير باك اب. تعرفون أنتم روتانا أكبر الشركات الصوتيات في العالم العربي، عندها أكبر مكتبة صوتية للأغاني في العالم العربي. ما شاء الله. فالمكتبة الصوتية هنا تجتمع كل الأغاني للوطن العربي موجودة في هذه القسم. احنا هنا في المكتبة الفنية نعمل الأغاني على مدار اليوم 24 ساعة. في الصباح الناس تحب تسمع الأغاني الهادية، في المساء الموضوع مختلف، أغاني الويكند تختلف عن أغاني وسط الأسبوع. في المكتب هذا الأرشيف كامل سنة الثمانينات والسبعينات إلى وقت تصوير هذا الفيديو. كل مادة موجودة عندنا تكون مؤرشفة بسنة الإنتاج وباسم الألبوم وباسم الفنان. في دراسة عن مثلا الأوضاع الخارجية طبعا اليوم الجو مطر. حلو. يختلف الموضوع. اوكي. تكون الأغاني مناسبة للأجواء الخارجية. تكررون نفس الفنان؟ لا طبعا، يعني ما أقدر أكرر فنان أكثر من مرة في نفس الساعة مثلا. فنانين العرب والفنانين السعوديين والخليجيين، وفي الأغاني الأجنبية لها تصنيفها. احنا تابعين لأكبر شركة إنتاج في الوطن العربي، فالأعمال دائما توصلنا قبل ما توصل الناس. بعد المكتبة الفنية عندنا قسم السوشيال ميديا. حلو. وهذا هو قسم السوشيال ميديا بكافة جوانبه. الآن في الوقت الحالي شركات أفراد قسم السوشيال ميديا ما حد يتخلى عنه إطلاقا، حتى إحنا في قناة بلايد عندنا حسابات في السوشيال ميديا. خلونا نشوف مين مذيع اليوم، شكله بياخذ إجازة. نداهمة في مكانه.
اهلا وسهلا ومرحبا. هلا والله. هلا والله. الله يلا حيا مرحبا. اسف خربنا عليك شغلك. لا انتم شكلكم جايين تجربوا ها. اكيد الله يحييكم. جيتوا في وقتكم. شوف ساخن الخبر. حيا الله شباب. الله يبقيك حبيبي. طبعا احنا في مرحله الاعداد. حلو. الاخبار اللي تطلع على الهواء طبعا انواع. جميل. اي عشان بس تكون الامور واضحه معك. حلو. معي انت بس. اي معك عليك. شوف يا طويل العمر، عندنا اكثر من نوع من الاخبار. في اخبار اللي هي خلاص خبر معين في معلومه، يا اما امر معين، قانون جديد، هذا خبر واضح في معلومه. يا سلام. وفي اخبار يا شباب اللي هي الاخبار اللي نقدر نطلع منها لموضوع، مثلا حالات طلاق ما ادري وش، نقدر نطلع منها لمواضيع اللي هو نتكلم فيها مع المستمعين. عندك هذا يا طويل العمر مثلا حملة التعريف بالهاتف موحد خط مساندة الطفل، هذا في معلومة واضحة لازم نوصلها للمستمع واضحة. الرقم التواصل ليش موجود هذا الخط، هذه أشياء ما تحب تلعب فيها كثير. لكن مثلا زي هذا الخبر، معالج يزرع مسمار في رأس امرأة حامل. اي بالضبط والله؟ اي والله بس مو هنا، لا تخاف. هنا ممكن تطلع تدب على الموقف شوي، تتكلم على مثلا الرعايه الصحيه، تتكلم على بعض المواقف اللي تصير في المستشفيات. يا سلام. ومن هذا القبيل. شوف يا طويل العمر، الاخبار هذه لازم تاخذها من مصادر موثوقه. اكيد. الناس ما تعرف الا انت. صحيح. انت اللي معطيهم الخبر، انت اللي معطيهم العنوان. اكيد. فانت لازم تاخذ الخبر من مصدر موثوق. مش قدعنا يعني. لا في بعض الاحيان والله قد يعني، بس اللي ما تضر يعني. ما تضر. طبعا هنا يا شباب، هنا اهم مكان في الاذاعه. حلو. هذا المكان مو اي احد يدخله، حتى لو تلاحظ فيه سكيورتي على الباب، مهم جدا. حلو ممتاز. الوضع هنا جدا مهم. ممتاز. شوف يا طويل العمر، هنا كل شيء خاص بالاذاعه. شفت اللي تسمع فواصل، تسمع مذيع، تسمع الحركات، هذه كله من خلال الازرار اللي هنا. يا سلام. يعني عندك مثلا هذا الباد كله. حلو. هنا عندي مجموعه من الارقام، هذه هي عباره عن كروت اللي موجوده هنا. يا سلام. يا عيني عليك. وعندك هذا الزر جو، هذا اللي ينتقل بين الماده والثانيه. يعني لو تلاحظ هنا عندي ستنج وبعدين عندي الميوزك، لو ابغى اروح لا اضغط جو ينزل على طول السيستم عليها. يا سلام. اوكي. هذا يا طويل العمر الشيخ. حلو. نتعامل معه بكل احترام وتقدير. سي بالخير. طبعا كل مذيع وكل انسان له درجه التقاط معين نسميها الجيم. هنا الشاشه الثانيه طبعا هي شاشه البث والمشاركات. هنا تشوف البث كيف شغال، مو شغال، الفريم صح مو صح، وفي نفس الوقت ناخذ مشاركات الواتساب. شايف؟ يا سلام. اوكي. اي تطلع لنا هنا واحنا نبث على الناس على الهواء. صالح وعبد السلام جاهزين؟ جاهزين. بعد شوي نطلع لايف. بسم الله. يلا. طبعا متوتر شوي ها؟ لا ما عليك، انا معك ان شاء الله. جاء الوقت اني اكون فيها مذيع. يلا بسم الله. حياكم الله مستمعينا الكرام مرة أخرى، وطبعا احنا المفاجأة اللي وعدناكم فيها صالح وعبد السلام ثواني ويكونوا عندنا هنا في الاستديو. أهلا وسهلا صالح. اهلا وسهلا، حياك الله. أبقاك الله عبد السلام. يا هلا. حياك الله يا حبيبي، شخبارك طيب؟ أنا بخير الله يسعدكم. مستمعينا الأعزاء، احنا راح نخوض تجربة الآن. زي ما سمعتوا إخواننا اليوم، اعتبروهم يا جماعة الخير هم مقدمي هذه الطلعة. ها يا شباب ترى ذولي عندنا. نعم اليوم احنا مذيعين ترى. إي نعم. صالح تفضل يا عزيزي، هذا خبرك. نقرأ العنوان مع صالح وخذ الهواء. مستمعين الاعزاء ذولي حبايبنا وكذا، ها بشويش. يلا. مستمعيني الاعزاء، مسيتوا بالخير. صراحه انا ما اعرف الان كم شخص يسمعني، ولا اعرف هو كيف قاعد يسمعني، لكن اتمنى ان هذا الخبر اللي بقراه لاول مره يكون خبر جميل، واتمنى انه يكون مسائك جميل باذن الله تعالى. يقول لك الخبر بسم الله. بالصور، بريطانيه تحتفل بعيد ميلادها ال99 بتسلق مبنى شاهق. برافو عليك، ممتاز. هذا العنوان. اي الحين ارفع لك الميوزك. يلا تفضل. تحدت مسنة بريطانية تدعى لونج، تبلغ من العمر 99 عاما، محطمة بذلك رقمها القياسي السابق لأكبر سيدة تتسلق الجبال والمباني الشاهقة الذي كانت قد حصلت عليها في 2010. اوه عيني عليك. الحين بديت أدخل الرتم. أيوة. أنا أقول لك الواحد شوي يا عيني، وارفع لك الميوزك. يلا. بدأت تلك الجدة من جزر هايلينج البريطانية تعلم تسلق الجبال وهي في 85، لثبتت أن الوقت لا يمر دون تحقيق الأحلام. ما شاء الله. وأن الاستمتاع بالحياة متاح طالما في الإنسان قلب ينبض. الله التشكيل. يا عيني عليك، يا عيني عليك يا صالح. ايش ممكن نستنبط من هذا الخبر؟ انه صراحه العمر مجرد رقم،
سواء كنت عمرك 99 ولا عمرك 19 استمتع دامك تقدر تستمتع. الحين يا جماعة الخير صالح طلع لنا بخبر ما شاء الله تبارك الله، يعني أداه كما يجب. والله كويس ترى الفكرة أول مرة كويس. وعلى الهواء ترى والله كويس انك كملت الخبر اصلا. هذا شيء والله العظيم كويس. انا لو تشوفني اول حلقة قدمتها في حياتي السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. مساء الفل يا حبيبي. مساء النور والسرور، حياك الله. اسمك؟ سعود. الله يعافيك. حياك الله يا سعود، شخبارك طيب؟ جعلك سالم يا حبيبي. يا حبيبي تسلم. عندي تعليق واحد بس. سم تفضل. صالح لا عاد تفكر تصير مذيع. لا يا مين معانا؟ سعود من وين يا سعود؟ تكلمنا من وين؟ من الرياض يا حبيبي. حياك الله. والله انا يعني ايد وما ايد معك شويه يعني. انا ايدك سعود صراحه. لا يا حبيبي امزح معك بالتوفيق ان شاء الله. الله يطول بعمرك. سعود وين رايح اليوم دام ويكند؟ والله رايح الدوام. رايح الدوام؟ بعد الدوام؟ بعد الدوام من دور النوم. انت ما تعيش حياتك انت، روح اطلع روح فله، ترى ويكند يعني. انا توني طالع من الدوام ورايح دوام ثاني. شوف الكره. لا اله الا الله. الله يوفقك يا رب. ما شاء الله عليك، عملي رجل عملي ما شاء الله عليك. اجل كم يا حبيبي. شوف حنا الحين بنبدل، بعطيك خبر وبياخذ اتصال صالح. طيب بسم الله. مدخن تركي يخترع خوذة رأس تمنعه من تدخين السجائر. إلا أن ذلك الرجل التركي إبراهيم يوجل الذي فشل طوال حياته في الإقلاع عن التدخين بعد أن توفي والده بسرطان الرئة. قرر ابتكار خوذة يرتديها طوال الوقت لتمنعه من التدخين بالإجبار. يعني يا طويل العمر السلامة الرجال هذا التركي اخترع له خوذة قفل على راسه ما يقدر يدخن. يعني غصب. أنا إذا ما اقتنعت من داخلي أنا أحبس راسي عشان ما أدخن. خلونا ناخذ اتصال مع حبيبنا صالح ونشوف مين معانا على الهواء. يا تو معاك المذيع صالح محمد. الآن أنت أول واحد أكلمه في حياتي. حياك الله. حياك الله أخوي صالح. أول شيء مسي عليكم بالخير وما شاء الله شباب متألقين جدا. الله يعطيك العافية. خطوة للأمام إن شاء الله. وكل شيء في البداية يكون صعب نوعا ما، ولكن الواحد إذا كان عنده الطموح هو اللي يخلي الواحد يستمر وينجز أكثر من كذا. الله عليك الله عليك. ما عرفتني على اسمك. أبو بدر طال عمرك. حياك الله أخوي أبو بدر. والله الله يعطيك العافية. التخصص تبعكم إيش يعني؟ هل أنتم مثلا لكم بالإذاعة؟ وانا ملاحظ انه اللغه العربيه نوعا ما يبيلها شوي. يا ابو بدر رفقا يا ابو بدر. توك تمدح يا ابو بدر حرام عليك. احنا والله تونا جايين من مصر، كان عندنا هناك تجربه فلا تشرح علينا. الله يعطيك العافيه. لا ممتازين جدا. الله يعطيك العافيه ابو بدر. ان شاء الله بالتوفيق. مالك نيه تسافر تروح تيجي قبل رمضان؟ لا ما اتوقع. خلاص الرياض ما شاء الله صارت عاصمه الترفيه، يعني الواحد جالس بالرياض ما يحتاج انه يروح. يا عيني عليك. حابين تقولوا شيء اخير قبل ما نلعب الاغنيه اللي انتم اخترتوها؟ الله يعطيكم العافيه. ان شاء الله كنا خفيفين لطيفين وكذلك وعلى قولتهم الحياه تجارب وبلايد حياه. انك تكون مذيع يعني لازم تعرف ان مشاعرك واحاسيسك واسلوبك لازم تتجسد في صوتك. حياكم الله. لان صوتك هو الشيء الوحيد اللي راح يظهر. الحياة تجارب. وبلايد حياة. وبلايد حياة. أصلك مذيع في العالم حبيبي انت. تزيد انا يوم اللي شبكت يوم رفعت الصوت صرت اهدى. انا ما اسمعها مرتي. اكسجين. والله شكرا جزيلا. والله حبيبي حلو حبيبي. والله شعور مره حلو. الله يقويكم نورتونا. ما شاء الله تبارك الله. الصدق انك انت مثلا يوميا تجي المكان هذا وتخاطب الناس وتخاطب الجمهور ترى شيء حلو مره. توجه قناتكم كويس يا اخي ورهيب. الله يسلمك. وعندكم هذا الحماس الحلو. انا مذيع من اليوم. انا مذيع. لا ما يحتاج. واذا تبغى تتدرب تعال. ما اتدرب سيدي على طول. ابغاكم تسلمون الفاصل. اعزائي المستمعين تحمست. فيك يلا بعدين ما شاء الله يعني باين عليكم مذيعين اوريدي. ما